السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله اخواني واخواتي متابعين القناة. في السنة الماضية في 2017 كنت في رحلة إلى دولة سريلانكا، مثل ما يسمونها لؤلؤة المحيط الهندي، ولكن للأسف ما سويت لها تقرير لأني ما صورت إلا شيء بسيط، واكتفيت بالاستمتاع بالأجواء فقط. ولكن بعد فترة قررت إني أسوي هذا التقرير بس بشكل مختلف عن التقارير الماضية. قبل لا نبدأ في التقرير أحب أقول لكم بعض المعلومات البسيطة عن دولة سريلانكا. جمهورية سريلانكا عبارة عن جزيرة تقع في جنوب شبه القارة الهندية في المحيط الهندي، عاصمتها كولومبو، وأشهر المناطق السياحية فيها اللي يزورونها العرب هي كاندي ونوارا إليا وبنتوتا. اللغات المستخدمة في الدولة السنغالية، التامل، الإنجليزية. عملتهم الروبية السيلانية وتساوي تقريبا لكل $1 157 روبية. غالبية أهل سريلانكا هم من البوذ، بالإضافة إلى تواجد الهندوس والمسيح والمسلمين. بالنسبة للطقس في سريلانكا فهو ينقسم إلى قسمين من ناحية الأمطار. في السواحل الجنوبية والغربية يكون في الفترة من مايو إلى سبتمبر، وفي الجانب الآخر تكون الفترة من أكتوبر إلى فبراير. أما شهر مارس وأبريل فيكون الجو مشمس وجاف. أما عن درجات الحرارة فتقريبا ثابتة طوال العام، ما بين 25 إلى 30، والمرتفعات ما بين 15 إلى 18 كمتوسط لدرجة الحرارة. أما عن تقريرنا اليوم ما راح يكون عن الأماكن السياحية في سريلانكا، ولكن راح أركز على الرحلات الشبابية واللي تكون فيها المناشط والمغامرات اللي ممكن تسويها في سريلانكا. راح أعرض عليكم أماكنها والأوقات المناسبة لممارستها. وأول الأنشطة وأشهرها في سريلانكا وهي رحلات السفاري بسيارات الدفع الرباعي، وغالبا ما تكون الأماكن المناسبة لها هي المحميات الطبيعية المنتشرة في سريلانكا، وأشهرها يالا ومينيريا وداولاوا والباتاوا، وتقدر تزورها في أي وقت من السنة. أما النشاط رقم 2 اللي ممكن تمارسه في سريلانكا وهو لمحبين الدراجات الهوائية، ممكن تمارسون هذا النشاط في رحلتكم في كل من بولوناروا، أنورادهابورا، ونوارا إليا، وفي أي وقت من السنة. أما النشاط الثالث وهو لمحبي التخييم في الطبيعة الساحرة ورعاة الكشتات، ممكن التخييم في مناطق يالا أو في غابات كيتولغلا أو في سهول هورتون، وممكن تعمله في أي وقت من السنة. أما النشاط رقم 4 وهو ركوب الفيلة، وهي حقا تجربة حلوة تلقونها في مناطق بنوالا وسايجيريا وهابارانا، طبعا هي الأشهر، ومتواجدة الفيلة في كل أوقات العام. النشاط الخامس لمحبين الهايكينج والمشي لمسافات سواء على الجبال أو في الغابات، ممكن تمارسون هذا النشاط في كيتولغلا وإلا وهورتون بلينز، وهي الأشهر، وما في أي وقت محدد لممارسة هذا النشاط. أما النشاط رقم 6 فهو لممارسة التسلق، واللي يتواجد في أماكن متفرقة من البلاد مثل هورتون بلينز ودامبولا روك، واللي هي صخرة سايجيريا الشهيرة، وقمة آدم الصغيرة، وقمة آدم الكبيرة التي تصل ارتفاعها إلى 2243 متر فوق سطح البحر. القطارات الكلاسيكية هي النشاط السابع اللي ممكن تمارسه في كل أنحاء سريلانكا، وأفضل شيء بالتحديد الأماكن اللي تمر بمزارع الشاي والطبيعة الخضراء مثل مناطق نوارا إليا وما حواليها. وأيضا في نوارا إليا ممكن نلاقي النشاط الثامن واللي هو مزارع الشاي والتوابل، وتلقاها في أماكن متفرقة من المنطقة. لمحبي مشاهدة الطيور، والنشاط التاسع راح تلقاها في محمية كومانا وحديقة الطيور في همبانتوتا، وفي أي وقت من السنة. ننتقل ما بين الأنهار، والنشاط العاشر هو لمن يحب تجربة التجديف المائي أو مثل ما يسمونه الرافتنج، وأفضل مكان لممارسة هذا النشاط هي منطقة كيتولغلا. شوفوا تجربتنا فيه.
نروح شوي صوب الشواطئ. خلونا نقول ان النشاط رقم 11، وسريلانكا بما انها جزيرة فالشواطئ فيها وايد مثل ما تشوفون على الخريطة، واشهر الشواطئ هو شاطئ بنتوتا. اما النشاط رقم 12 وهو السنوركلينج، وينقسم لقسمين. في الجنوب الغربي من سريلانكا يمكن ممارسة هذا النشاط من شهر نوفمبر الى ابريل، وفي الشواطئ الشرقية ممكن نمارس هذا النشاط من شهر ابريل حتى شهر سبتمبر. ركوب الامواج كنشاط رقم 13 ممكن ممارسته في منطقة بنتوتا، ويمكن ممارسته في أي وقت من السنة. أما النشاط رقم 14 فمحبي التزلج على الماء بإمكانهم ممارسة هذا النشاط في مناطق الشواطئ الجنوبية مثل هيكادوا وأوناواتونا وميريسا في الأشهر من نوفمبر إلى مارس، وفي مناطق الشواطئ الشرقية مثل منطقة أروغامبي فيمكن ممارسة هذا النشاط من شهر مايو إلى شهر سبتمبر. النشاط رقم 15 هو القارب الزجاجي القاعدة، متواجد في منطقة هيكادوا، واللي ممكن ممارسة هذا النشاط فيها في الأشهر من نوفمبر إلى أبريل. وكذلك النشاط رقم 16 وهو الغوص، متواجد في نفس المنطقة وفي ذات الأشهر. للصيادين ومحبي الصيد هوايتكم ممكن ممارستها مع النشاط رقم 17 في السواحل الجنوبية الغربية في الفترة من نوفمبر ولغاية شهر أبريل. في السواحل الشرقية ممكن ممارستها من شهر مايو إلى شهر سبتمبر. شفتوا الدلافين والحيتان؟ النشاط رقم 18 راح ياخذكم في جولة لمشاهدة الحيتان والدلافين وحياتها، واللي تتواجد رحلاتها في منطقة ميريسا في أي شهر من السنة. نسمع عن المناطيد ويمكن قلة من جربها في مناطق أوروبية وفي كابادوكيا في تركيا، لكن من يعرف في سريلانكا موجودة. بإمكانك تجرب هالمناطيد كنشاط رقم 19 في سريلانكا في مناطق ساغيريا ودمبولا بس من شهر نوفمبر إلى شهر مايو، وذلك لأحوال الطقس المناسبة. تتخيلون انكم تركبون تاكسي الطيارة؟ هاي متوفرة كنشاط رقم 20 في سريلانكا، ولكن يلزم حجز مسبق عبر المواقع المتاحة في الانترنت والانتقال من منطقة لمنطقة أخرى وتجربة الهبوط والإقلاع من محطة مائية. وأيضا الهليكوبتر ممكن تجربتها كنشاط رقم 21 في كولومبو وبنتوتا. المساج التقليدي السيلاني بالزيوت والعطريات أنصح بتجربتها كنشاط رقم 22، بس انتبه لسمعة المركز اللي نروح له. ممكن البحث في الانترنت عن أفضل أماكن المساج التقليدي وراح تلقون مجموعة كبيرة منها. وعشان ما يزعلون علينا رعاة التسوق، نحط النشاط رقم 23 للتسوق في الأسواق الشعبية واللي متواجدة في بيتا ماركت في كولومبو. وأيضا الأسواق الكبيرة موجودة في كولومبو ومنطقة كاندي بحكم كونهم منطقتين مدنيتين. وهذا هو النشاط الأخير رقم 24. أرجو أني أكون قد وفقت في طرح هذا الفيديو بالطريقة المناسبة، وإن أعجبكم الفيديو تعرفون شو تسوون: لايك، سبسكرايب، ونشر الفيديو للي تحبون أو للي يخططون السفر إلى سريلانكا. أترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خلصنا؟